السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عايدة من قناة وصفات عايدة. نتمنى تكونوا بخير وعلى ألف خير. كيف راكم مع رمضان؟ نتمنى تكونوا ماشيين معاه قياما واحتسابا بشكل صحيح إن شاء الله. الحلقة الثانية من رمضانية عايدة. سمحوا لي كان يعني كنتعطل عليكم شوية باش ننزل لكم، ما ماشيش معكم يوم بيوم كيف ما كان يعني متوقع، ولكن راكم عارفين ظروف العمل والبيت، راكم يعني غادي تعذروني، انا عارفاكم غادي تعذروني، ولكن غنحاول غندير الماكسيموم ديالي انني غنقدم لكم العدد الاكبر من الفيديوهات الى بغى الله. اليوم ان شاء الله في الحلقه الثانيه غادي نقدم معكم وصفه صحيه للريجيم. غنعطيكم نموذج ديال الافطار غيكون صحي، كنتمنى انكم تتابعوا معايا. فللتوضيح بالنسبه لهاد الوصفات اللي كندير معكم فهي صحيه 100%، مناسبه للريجيم اللي حنا كنتابعوه. وبما ان بزاف ديال الناس كيطلبوني على الريجيم ديال رمضان، انا سبق وحطيته في القناه، ولكن غنعاود ندير لكم حلقه خاصه على ريجيم رمضان ونعطيكم بالتدقيق وبالتفصيل شنو خصكم تتبعوا فيها. والاكل اللي كندير معكم في رمضانيه سعيده ممكن انكم تاخذوا منه، تستنبطوا منه دي زيكزامبل او امثله تقدروا تطبقوها على الاكل ديالكم. غادي نبداو الوصفه الاولى ديالنا اليوم اللي هي عباره عن وصفه البروتين اللي غيكون عندنا في الافطار. فهنا عندي الكفته ديال السمك، هنا عندي السردين قبضته زولت له القشور ديالو وطحنته في اي ماكينه عندكم، طحانه اليدويه او اي ماكينه عندكم. ثم ملي كطحنوه بحال هكا كيولي لنا بحال هكا، يعني من الافضل على انكم تجيبوه تستخدموه في اليوم نفسه، انا ما تنبغيش انه يبقى عندي في المجمد. عندي قزبور معدنوس كيف ما كتشوفوا، جوج حبات ديال الطماطم، حبه او حبه الا كانت كبيره حبه واحده، الا كانوا صغار حبتين من الجزر. بالنسبه للتوابل كيف تشوفوا معايا عندي الابزار، عندي الكمون، عندي الفلفل الاحمر، والقليل جدا من الملح، ماشي بزاف. هادو هما المقادير. ندوزو على بركه الله لطريقه التحضير. على بركه الله في اناء غادي نجيبو، غادي نوضع الكفته ديال السمك اللي عندي باش نشرملها هي الاولى، ثم غنوضع عليها قزبر المعدنوس بهذا الشكل، ونعمل شويه ديال الابزار، شويه ديال الكمون، او ماشي شويه يعني الكمون كنديرو بزيت، الكمون مهم جدا في الرجيم، شويه ديال الفلفل الاحمر، المهم ها المعلقات اللي كنعبر بهم شفتهم قداش صغيورين بزاف. والملح البنات ما تنكثرش، فتفوته ديال الملحه، لان راكم عارفين على ان الملح كيحبس السوائل. انا عارف هادشي كله مزيان وندير منها كويرات ونتلاقى معكم. ثم البنات كيف كتشوفوا كنخدمها مزيان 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 كل هي، وغادي ندير منها كويرات. من بعد ما صايبت الكويرات ديال الكفته غنخليهم هكا دو كوتي، وغادي نجي ناخذ الطاجين ديالي غنديرها في الطاجين، وغادي نحك فيه هاد جوج ديال لي طوماط اللي عندي. بسم الله على بركه الله. غادي ناخذ، كتشوفوا معايا انا حكيت دابا مطيشه. هاد الرويز ديال الثومه حكوتها بحكاكه صغيره. انا الثومه ما كنبغيش نستعملها في رمضان، كنستعمل غير البودره، ولكن ما متوفراش عندي. الا كانت متوفره عندكم يكون افضل. هذا خصو يتحط هكا ماشي بديك الطريقه. ثم غادي ندير حتى في لي طوماط واحد شويه ديال التوابل، ماشي بزاف، شويه تحميره، شويه كمون، انا مشوز بحال الاول، غير باش تجي حتى لاصوص تجي متبله. ولا لاحظتوا ما درتش الزيت، فانا نفضل ما نديرش الزيت. نتوما الا بغيتو ديروا واحد ربع ملعقه ديال الزيت البلديه ممكن، شويه البزار، اللي كيبغي الهريسه يقدر يزيدها. فوالا الملحه صافي سي بون، ما غاديش نزيد ندير الملحه ديال القزبور المعدنوس حتى هو غادي نزيدهم. ثم غادي نخلط هذا الشيء وغادي نحطو فوق البوطه، ومن بعد غادي نزيد عليه ملي غادي تغلى شويه لي طوماط ديالي. الا بغيتو تزيدوا معلقه ديال مطيشه الحك، الا ما بغيتوش يعني صفه ديال استعمال المواد الحافظه اللي ما كنتوش مصايبينها في الدار، لان مركز الطماطم تيتصايب في الدار. ولا بغيتو خليوها لي في التعليق نقدر نصايبو معكم. الا ما كانش عندكم مركز الطماطم ديال الدار بلاش تفاداو، لان حنا تنقولوا على ان كاع الاشياء المصنعه واللي فيها المواد الحافظه لي برودوي اديتيف ما كاينلاش نستعملوها. دونك غادي نديرو فوق البوطه حتى يتقلى. غنزيد فيه الكويرات ديالي ديال الكفته وهذا والخيزو ديالي. دونك البنات هنايا حنا جينا لهذا الطاجين ديالنا، نحط هذه هنايا. سمحوا لي لو بلان دو طرافاي كي هذا بون فوالا. غادي دابا من بعد ما المطشه ديالنا دارت يعني غلات،
غادي نحط الكفيته ديالي غنستفها، والماء ما غاديش نزيد بزاف دايوغ لان هو اصلا السردين والحوت جينيرالمون كيطلق الماء ديالو، وانا بغيتها تجيني واقفه سورتو كو ما دايرهش فيها الزيت. كيف قلت لكم راه تقدروا تزيدوا فيها زيت الزيتون نتوما، انا ماشي بالضروره حيت ما زدتهاش انا ما تزيدوهاش، نو تقدروا. انا حيت غنطيب طبق اخر فيه زيت الزيتون، دونك هذا ما غاديش ندير فيه زيت الزيتون. فوالا، ودائما ملي ديروا حاجه فيها زيت الزيتون لان on doit pas dépasser واحد les 2 petites cuillères par jour بالنسبه للناس اللي كيديروا ريجيم. 2 petites صغار، 2 معالق صغار بالنسبه للناس اللي كيديروا الريجيم. راكم عارفين خاص الدهون الصحيه تدخل للجسم ولكن غير بالتاويل. فوالا يا بنات، غادي نزيد، شوفوا الكويس ما نزيدوش كله داير، قلت لكم غير واحد الجغيمه ما هنا فين يطيب لي كاروت وصافي. فوالا هكا غنحرك الطاجين ديالي وغادي نزيد هذوك لي كاروت من الفوق. انا كيعجبني، اللي ما بغاش يزيد هاد الجزره هادي بلاش، يعني سي با لا بين. بنات هذا ماشي طاجين ناكلو انا بوحدي، حيت تلقى في التعليقات بعض البنات كيقولوا لي الكميات كبارين. سمحوا لي تيضربني البرد وباش كيت عليكم البرد ديالي انا كيكون صعيب. المهم قلت لكم بعض البنات يقولوا لي كميات كبار. البنات راه ماشي انا تناكل هادشي بوحدي، رانا كنطيب ليا ولا فامي ديالي، يعني كناكل انا والزوج ديالي ووليداتي، يعني الا بغاو يذوقوا فانا كناخذ غير واحد شويه في طبيصل وصافي. فكنزيد هذا المزود ديال الحار من الفوق او كنغطي عليه وكنخليه كيطيب. الكفيته دغيا كطيب وخيزو عندي فتي كيتصهد وكيطيب. وندوزو باش نوجدوا العصير اللي غادي يكون سهل وبحال شكل ديال ديتوكس وكيساعد ايضا على انقاص الوزن. ندوزو دابا البنات نصايبوا العصير اللي انا كنعتبره هو بحال ديتوكس، يعني لانه ما كنديرش فيه السكر وكيكون فيه الحامض بقشورو. دونك كيعجبني بزاف، ما كنعتبروش عصير بقدر ما كنعتبرو بحال حارق، لان تندير فيه جوج ديال الليمونات كنزولهم القشره والحامضه كنخليها بقشرتها وكنطحنهم مع يطرو ديال الماء وكنصفي وكيكون رائع البنات. ما كنزيدش فيه السكر. بالنسبه للناس اللي زعما يبغيوه بالسكر، انا كنت كنديرو قبل بالسكر لان وليداتي كيعجبهم بالسكر، فاللي ما عندوش مشكل انه يزيد السكر ما كيقلبش على انه يحيد الوزن، يعني ممكن يزيد السكر ولكن السكر راه مضر البنات. فديروه بهذه الطريقه اللي كندير بها، كيجي حامض محمض غزال غزال بزاف وما كيدير لا حرقه لا والو. بالتجريب فهو عصير رائع. غادي نقي الليمونات ونقطع الحامض ونرجع باش نختصروا الوقت. البنات هانتوما كتشوفوا قطعت الحامضه وزولت لها العظم، وهنا حيدت الليمون قطعته حاولت نحيد له داكشي اللي عنده بيض على برا، وهنا عندي اطرو ديال الماء. غادي نوضع كلشي الطريقه بطبيعه الحال ماشي شي علم، غادي نوضع كلشي في الاناء ديالي بهذا الشكل هذا وغادي نطحن بدون سكر. وغادي من بعد عمرته بزاف دونك غنزول هكا باش ما يوقعليش دروب وفي الاخر نقدر نزيد هذا الماء صافي. وغادي نطحنوها البنات ونطلقوا باش نصفوه. البنات كنجيب العصير ديالي اللي طحنته، كنأكد البنات الا زدتو فيه السكر ما بقى لا يقل والو، بدون سكر. اللي كيشرب السكر ما كيدير لا حميه لا والو، ممكن يدير فيه واحد المعلقه ديال العسل. اما بالنسبه لينا حنايا جروب حبيبات عايده ف ما كاينش لاش نديرو السكر كومسا. كيجي رائع البنات، رائع جدا، بحال اون سيتروناد كتحسوا به، يعني لذيذ لذيذ جدا. صافي البنات هو من بعد ما صفيتو شوفوا كيفاش كيجي، كيعطي كميه كبيره. القرعه كانت في الثلاجه، ها هو. انا كيعجبني الشكل ديالها ديال القرعه، بلاتي نشد لكم مزيان. ملي كنشوفها عامره كتعجبني بزاف. هانتوما شفتيو صافي. وبقى لي هذاك مازال غادي نديرو في شي اناء اخر. هذا تتشربوا منه بما انه ما فيهش السكر، كتقدروا تشربوا منه ملي كتفرقوا الصيام ديالكم بالماء والتمر، تقدروا انكم تاخذوا منه كويس. دو توت فاصون انا غادي نخلي لكم فيديو اخر فيه في خضم نيت سلسله ديال رمضانيه عايده، فيه النموذج للريجيم رمضان. فنخليكم وندوزو باش نصايبوا الوصفه اللي كتسنانا الاخيره في رمضانيه عايده الحلقه الثانيه.
بطبيعه الحال كي كنقول لكم ديما في ريجيم رمضان خاصنا ضروري من السلطه تكون حاضره في يعني في المائده ديالنا. فكتغيير اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غنقدم لكم واحد السلطه مغايره شويه، فيها شويه ديال الخيار، شويه ديال الخس، شويه ديال لي طوماط، شويه ديال لي روكيت او الجرجير راه كاين متواجد، بنوري لكم العلبه ديالو، وشويه ديال المايس، وغنزيدوها شويه ديال لا موتزاريلا في الاخر. كتجي رائعه جدا هذه السلطه. الطريقه ديالها سهله جدا بطبيعه الحال. الكميه هنا انا درت كميه قليله، نتوما تقدروا بطبيعه الحال تضاعفوا. فكيف قلت لكم الخس ولي طوماط كتجي زوينه بزاف البنات، المنظر ديالها كيشهي. لي روكيت كيجيو غزالين. المايس عفوا الذره، طون ديال الماء صفيتو من الماء، فيها غير الاشياء الصحيه. وكنزيدو ان بو ماشي كلشي ديال المايس، كتجي رائعه يا البنات. وبالنسبه لاسيزونمون او لا فينيغريت فانا كندير ليها فقط شويه ديال المليحه بحال هذا الشكل، وشويه ديال بزاف، وتقدروا تزيدوا واحد الخويط صغير ديال الزيت البلديه ما فيه باس، ما كيديرش شي ضرر يعني بحال هكا. وفي الاخر كنزيد واحد شويه ديال لا موتزاريلا 0% راه كاينه ريجيم موجوده في الاسواق الكبرى، وكتكون هذه هي السلطه ديالي ديال هذا النهار. كنا البنات هذا هو الافطار ديالي لهذا اليوم. هادو هما الاطباق اللي وجدت معكم في حلقه رمضانيه سعيده. اذا غادي نمشيو بالتدريج. فعندنا السلطه اللي وجدنا هي هذه اللي فيها الخيار والخس، الجرجير، لي طوماط، وايضا لو مايس. عندنا ايضا لو طاجين، لو فامو طاجين ديال الكويرات ديال الحوت مع هذا العويد هذا هنايا كيجي غزال. يا سلام البنات كيجي رائع صراحه. انا كناكلوه بالمعلقه، ولكن تقدروا تاكلوه مع ربع ديال الخبز ديال الشعير ما كاينش اي مشكل. والعصير او الديتوكس اللي وجدت لكم. فهذا غنعطيكم دابا نبدا كيفاش غادي نفطر باش تكونوا عارفين. بدايه كنبدا بسم الله على بركه الله بثلاثه ديال التمرات وكاس من الماء. الماء يكون عادي بدرجه حراره يعني الصنبور او لو روبيني، او اللي كتشربوا الماء المعدني يكون عادي ديال الماء المعدني ديال القرعه. من بعد ما كنكمل هادو كنمشي نصلي الله يقبل الصلاه ديالي على ما الجسم ديالي كيتعود على انني راني كنت في حاله صيام. ثم كنبدا باول حاجه هي الشوربه. فهنا هذه الشوربه عندي معتمده، شوربه السمك هي هذه كنديرها في هذا الكاس باش كتجيني سهله في الشريب. فهذه هي الشوربه ديالي ديال السمك، رائعه يعني زوينه وسهله ما فيهاش بزاف ديال هذا. كنظن انني قدمتها معكم. دونك كنبدا بالشوربه هي الاولى. من بعد الشوربه كناكل قليل من السلطه. هادو راه الكميات ديال العائله البنات ماشي ديالي بوحدي. كناكل واحد 2 معلقات 3 من السلطه حتى ما كان ماشي حتى تنشبع يعني، حتى تنقول الله يجعل البركه. راه كليت خصيصه، كليت ميطيشه، كليت خيار، كليت الخضر اللي خصني ناكل. وكندوز كناخذ واحد 2 مغرفات ولا 3 من لو بروتين ديالي بدون خبز. فهذه هي الوجبه ديال الافطار ديالي. بالنسبه لهذا كنخليه نقدر نشربوا كاس في شوف اللعبه ديال بنتي فين محطوطه هذيك لا كويزين كطيب بها زعما. نقدر نشرب كاس في ملي كنسالي، نقدر نشرب كاس مورا الماء، نقدر نشرب كاس حتى كيدوز المغرب وكنصلي التراويح ديالي وكنقبض واحد الكويس هكا تنشربوا عوض القهوه كحله. فما كاينش مشكل. هذا كان بالنسبه لحلقه اليوم من رمضانيه سعيده. كنتمنى ان شاء الله الرحمن الرحيم انه يكون نال الاعجاب ديالكم. مازال ان شاء الله نزيد نقدم معكم نماذج عن رجيم رمضان وكيفاش ممكن انكم تقوموا به. بالنسبه اللي كيسولني على السحور، فالسحور البنات تقدروا تاخذوا بيضه مسلوقه او تاخذوا قطعه من التوست الاسمر او ربع رغيف من مصايب من الشعير مع جبن قليل او خالي الدسم، او تاخذوا ياغورت بدون سكر، او تاخذوا كوب من الحليب بدون سكر ونصف دسم، او فاكهه او فاكهتين. فهذا هو اللي كناخذ انا في السحور. وغالبا تيكون عندي الاختيار ديال ياغورت بدون سكر معه عصره ليمونه
وبيضه مسلوقه. بعد المرات كندير البيضه مسلوقه، بعد المرات ما كنديرهاش. فهذا هو نظام الرجيم الرائع، واللي بالفضل ديالو كنقدروا اننا نخسروا كيلوات مهمه ونحافظوا على الوزن ديالنا خاصه. شكرا على حسن المتابعه، الى حلقه اخرى من رمضانيه سعيده. نتمنىكم تكونوا دائما على خير، الى اللقاء.